أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقد كنت جيش الفداء للحسين. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقد كنت جيش الفداء للحسين. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقد كنت جيش الفداء للحسين. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقد كنت جيش الفداء للحسين. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. فأنت الحسام
وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقد كنت جيش الفداء للحسين. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. أبا الفضل يا فارس الليالي، تذل المنايا ولا تستكي. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. فأنت الحسام فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقد كنت جيش الفداء للحسين.